حانت لحظة ركلات الترجيح أيها السيدات والسادة مشاهدينا متابعينا في كل مكان، ونادي الوحدة الإماراتي هو اللي هيتقدم لأول تسديدة. جواو بيدرو في مواجهة كيم سونج جو. جواو بيدرو في مواجهة حارس. مين اللي هينجح؟ هل يصد كيم ولا يسجل جواو وكيم، والضربة الأولى وجواو وكيم ويسجل جواو بيدرو يا ولد بقوة كده، يحطها في نص المرمى ويسجل الهدف الأول. سعيد طبعا إسماعيل مطر الأسطورة الإماراتية، اللاعب الكبير والعظيم، وبجواره طبعا محمود خميس واللي كان أمضى سنوات رائعة مع نادي النصر الإماراتي كظهير هو وأحمد إبراهيم. بانيجا والشمسي بيتقدم بانيجا ويسجل هو الثاني. لعيب يودي الشمسي في الزاوية اليسرى ويحطها في أقصى الزاوية اليمنى وتصبح النتيجة 1-1. فرحان طبعا خالد الغامدي مدير الفريق الأول في نادي الشباب، واللاعب اللي كان أعلن اعتزاله في الموسم الماضي، اللي كان انتقل لنادي الشباب قادما من سوق. جوانكا أمام فريقه السابق وأمام زميله السابق جوانكا وكيم، وجوانكا يا ولد يا جوانكا يحطها حلوة في الزاوية اليسرى عالية. جوانكا يسجل تاني أهداف الوحدة. 2 الوحدة 1 الشباب في ظل ترقب وقلق كده على وجه الجنوب أفريقي بيتسو موسيماني. اهو جوانكا محمد الشمسي وتومباكتي. حسان بيتقدم والشمسي وحسان والشمسي وحسان. يا ولد يا حسان بكل هدوء والشياكة يودي محمد الشمسي في الزاوية اليمين ويحطها هو في أقصى الزاوية اليسار. من علاء زهير مخصوص عشان هذه اللحظة. فارس في مواجهة كيم. فارس وكيم، كيم وفارس ويضيع فارس. يا راجل موسيماني منزلك عشان دي. وفارس جمعة يعني الصراحة بتسديدة غريبة جدا. ايه اللي عملته ده يا فارس؟ شوف فارس يعني بكل سهولة نزل. هتان والشمسي. هتان والشمسي وهتان بيتقدم ويسجل. هتان بهبري يروح معاها الشمسي لكنها عالية ويسجل هتان بهبري. 2 الوحدة 3 الشباب. تسديدة الرابعة الآن لنادي الوحدة. شوف هنا هتان بهبري وشوف الشمسي لكنها عالية وهدف. 2 الوحدة 3 الشباب. وهنا هتان بهبري يحطها. أحمد نور الله يتقدم في مواجهة كيم. أحمد نور الله وكيم وأحمد نور الله ويسجل يا ولد. حلوة على يمين كيم. 3-3. الوحدة من 4 مسجل 3 والشباب من 3 مسجل 3 والرابعة لنادي الشباب. الشمسي وتركي بيتقدم. التركي يا ولد تركي العماري يخلي الشمسي يتعشم في الزاوية الشمال ويحطها له في أقصى الزاوية اليمين. 3 الوحدة 4 الشباب. شوف اللقطة يا ولد اللي جاية لو ضاعت على الوحدة. مبروك. لوكاس وكيم ولوكاس يسدد. لوكاس كان هيجيبها والله. كان هيجيبها كيم لكن لوكاس حطها فيها مخاطرة لكن نجح. الوحدة من 5 تسديدات سجل 4. الخامسة والأخيرة للشباب. نادي كيمبا والشمسي والشباب إلى الدور قبل النهائي. الشباب إلى الدور على حساب الوحدة الإماراتي من ركلات الترجيح ليصعد الشباب لمواجهة الهلال ليكتمل عقد الدور المربع الذهبي. ألف مبروك لنادي الشباب. حظ أوفر لنادي الوحدة في مباراة صامت عنها الأهداف بركلات الترجيح. ينجح الشباب في الصعود على حساب الوحدة بنتيجة 5-4. مبروك للليث ولجماهيره. حظ أوفر لنادي الوحدة وجماهيره. أينما كنتم في كل مكان